المسلمين إلهنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك، ولا إله غيرك، ولا حول ولا قوة إلا بك، منك الفرج وإليك المشتكى. اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى، اللهم احفظ المسجد الأقصى، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك بأعداء الدين المحتلين المعتدين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم ابسط أمننا وأماننا، واجعل عبادك آمنين مطمئنين يا رب العالمين. اللهم احفظ جنودنا واحفظ حدودنا وثغورنا، ووفق اللهم إمامنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة، ووفقه وولي عهده إلى ما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لك الحمد على أن بلغتنا منتصف شهرنا، اللهم فارزقنا إكمال عدته، اللهم فارزقنا إكمال عدته، ووفقنا لقيام ليلة القدر، ومن علينا بالعتق من النار يا عزيز يا غفار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وارض اللهم عن الصحابة أجمعين المهاجرين منهم والأنصار والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار، وسلم تسليما كثيرا.